السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا أول؟ اليوم رح ناخد درس جديد، وهو الدرس الخامس من التربية الإسلامية. اسم درسنا هو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اليوم هو الأربعاء 17/3. إذا نبدأ بدرسنا اليوم، هو الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الآن ننتقل إلى سورة الكتاب. نلاحظ هنا يا أول، ما هذه السورة؟ أحسنتم، هذه سورة مسجد. هذه السورة سورة مسجد. ما اسم هذا المسجد يا أول؟ أحسنتم، اسمه مسجد النبوي، المسجد النبوي الشريف. من الذي بنى هذا المسجد يا أول؟ هو الرسول محمد صلى الله عليه وسلم، هو الذي بنى هذا المسجد، هو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طيب، أين يوجد هذا المسجد يا أول؟ المسجد النبوي أين يوجد؟ موجود في المدينة المنورة. إذا نكتب هنا اسمه المسجد النبوي الشريف، وموجود في المدينة المنورة. من الذي بناه؟ هو سيدنا محمد. نكتب هنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، هو الذي بنى هذا المسجد. إذا ما اسم سيدنا؟ سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما اسم هذا الشكل؟ هو مسجد. ما اسم هذا المسجد؟ المسجد النبوي الشريف. أين يوجد هذا المسجد؟ يوجد في المدينة المنورة. من الذي بناه؟ بناه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طيب، لماذا بنى سيدنا محمد هذا المسجد يا أول؟ إذا بني هذا المسجد للصلاة وللعبادة وتلاوة القرآن الكريم. إذا هذا المسجد موجود يا أول للصلاة والعبادة. الآن عندما نذهب إلى العمرة يا أول، نمر في هذا المسجد ونجلس فيه ونصلي فيه، ونزور أيضا قبر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قبر موجود في المدينة المنورة في القرب من هذا المسجد. من منكم زار هذا المسجد أيضا شاهد قبر الرسول صلى الله عليه وسلم. وللرسول أيضا له حقوق علينا، وهي الصلاة عليه، الصلاة على سيدنا محمد. إذا يا أول، كلما ذكر اسم النبي محمد أقول صلى الله عليه وسلم. إذا هذه الجملة أول حفظ، نحفظها، مهمة. كلما ذكر اسم النبي محمد أقول صلى الله عليه وسلم. كل ما تذكر اسم النبي محمد، لا نقول محمد فقط، بل أقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يجب أن نصلي ونذكر عليه الصلاة حتى يظل اسمه وذكره باقي إلى يوم القيامة. إذا لماذا نصلي على سيدنا محمد؟ لماذا سيدنا محمد نقول بعد اسمه صلى الله عليه وسلم؟ لكي يبقى اسمه وذكره موجود إلى يوم القيامة. مفهوم يا أول؟ الآن في عنا هنا نشاط، ألون العبارة الآتية. طبعا هنا صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، هاي العبارة بدنا نلونها. الآن ننتقل هنا يا أول إلى السبورة. ما جزاء من يكثر من الصلاة على الرسول؟ إذا الإنسان اللي يكثر من الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في له نتعرف على جزاء. إيش الجزاء اللي بدي أخذه أنا وأناله من الإكثار على النبي صلى الله عليه وسلم؟ أولا، يحبه الله ويحبه الرسول. إذا من يكثر من الصلاة على الرسول يحبه الله سبحانه وتعالى، ويحبه أيضا الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا هاي أول شغلة، يحبه الله والرسول. ثانيا، ينال الأجر والثواب، ينال الأجر والثواب. قال الله تعالى:
من صلى عليه مرة صليت عليه 10 مرات. إذا من صلى عليه مرة صليت عليه 10 مرات. يعني من يصلي على الرسول مرة واحدة يأخذ مقابلها ب10 مرات من الله سبحانه وتعالى. إذا هذا هو الأجر والثواب. من يصلي عليه مرة يصلي عليه 10 مرات. مفهوم يا أول؟ إذا هذا هو جزاء من يكثر من الصلاة، يحبه الله تعالى وينال الأجر والثواب من الله سبحانه وتعالى. الآن في عنا هون سؤال يا أول. أكمل العبارة الآتية: صلى الله، بنكمل عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. أضع إشارة صح داخل المربع إذا كانت العبارة تمثل الصلاة على النبي. الآن ألف: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمثل الصلاة على النبي؟ لا. صلى الله عليه وسلم تمثل الصلاة على النبي؟ نعم. عندما أذكر اسم النبي أقول صلى الله عليه وسلم. رضي الله عنه؟ لا. إذا ما هي الجملة الصحيحة؟ هي صلى الله عليه وسلم. إذا عندما نذكر اسم الرسول نقول بعدها صلى الله عليه وسلم. من صلى علي مرة صليت عليه ب10. هذا هو درسنا يا أول. بدنا نحفظ جملة صلى الله عليه وسلم غيبا ونحل صفحة 19. وشكرا لكم، يعطيكم العافية.